ازيكم يا احلى متابعين؟ النهارده هحضر معاكم فتة شاورما الفراخ من المطبخ السوري، من الاكلات الجميله اللي دايما بنشتريها من بره وبيبقى طعمها حلو. النهارده هعملها في البيت وبطعم احلى كمان، ومعاها صوص التوميه الخطير. يلا مع بعض نشوف المقادير ايه. اول حاجه هحضرها دلوقتي هتبل الفراخ. معايا معلقه كبيره من بهارات الشاورما، ومعايا نص معلقه من الكاري، ونص معلقه من الكركم، وربع معلقة من خليط الحبهان وورق اللورة مطحونين، ومعايا معلقة من الملح والفلفل والكزبرة، ده برضو خليط كده مع بعضه. ومعايا معلقتين من الزيت، ومعلقتين من الخل، ومعلقتين من الليمون، وعلبة زبادي، ومعلقة من الثوم المفروم. بخلط كل المكونات كده مع بعض، وبضيف ليهم صدور الفراخ المتقطعة تقريبا نص كيلو. طبعا التتبيلة دي بتقعد بالساعات، يعني يفضل كمان لو عملناها من بالليل يكون هتبقى أحلى بكتير يعني. بالنسبة لبهارات الشاورما اللي أنا بستخدمها، بستخدم الكنور أو سبايسي. هنا بحضر العيش، بقطعه مكعبات صغيرة عشان أدخله الفرن أحمصه. تقدروا كمان تقلوه، هو في الفتة السوري الأصلية بيبقى مقلي، بس أنا بفضل اللي هو متحمص في الفرن، بيبقى أخف شوية. وبرضه بديله رشة من الزيت، وبرضه رشة بهارات لو كزبرة كمان بيدي طعم حلو جدا. هنا برش زيت عليه وهدخله الفرن دلوقتي. هنا دلوقتي هحضر الرز. هجيب حلة واحط معلقتين من الزيت، وهحط كل البهارات اللي انا استخدمتها في الفراخ هحطها دلوقتي. معلقة من بهارات الشاورما، نص معلقة من الكاري، نص معلقة من الكركم، ومعلقة من الملح والفلفل، وربع معلقة من الحبهان وورق اللورة. اخلط كل ده في الزيت، وبعدين بنزل بالرز واقلبه كله مع بعض. وبعدين هنا بنضيف الشوربة او المية زي ما تحبي، لو موجود شوربة طبعا تبقى احلى، لان الرز بيبقى حلو جدا بالشوربة. لو مفيش عادي مفيش مشكلة، برضو البهارات حلوة وبتدي نكهة حلوة كمان. هنا هحضر صوص التومية. مكونات الصوص معايا علبتين من الزبادي، معلقتين كبار من الطحينة، ومعلقتين كبار من المايونيز، ومعلقة صغيرة من الثوم المفروم، ومعلقتين كبار من الخل، وعصرة ليمونة كبيرة، ومعلقة صغيرة من العسل، وربع معلقة من خليط الملح والكمون والكزبرة، مش كتير. لو ملاحظين وانا بقلب الصوص كده تحسي ان هو تقيل شوية،
هخففه بربع كوب من المية. كده هو اتظبط معايا وده شكله. هنا هحضر الشاورما. هجيب طاسة واحط مكعبين من الزبدة اسيحهم وانزل عليهم بالفراخ. طبعا انا الفراخ هنا كنت متبلاهم من بالليل. عايزه اقول لكم التتبيله لما بتبقى من بالليل بتدي طعم حلو، وكمان بتساعد في السوا. الخل والليمون بيساعد في السوا كمان، بيخلي الفراخ يعني ما تاخدش وقت في السوا كتير. انا معليه النار دلوقتي، هفضل اقلب فيها على نار عاليه وهتستوي بسرعه مش هتاخد وقت. في المرحله دي انا بضيف هنا معلقه صلصه او طماطم، او طماطم متقطعه، يعني يا دي يا دي. وكمان ما تنسوش رشه السكر او معلقه العسل صغيره. ودي شكل الشاورما بعد ما خلصت. باجي هنا دلوقتي اقدمها. تقدري تقدميها زي ما تحبي. انا هنا حطيت العيش من تحت واحط عليه كمان صوص تومية وعليه الرز. انا حاطه صوص على فكرة في كيس عشان يساعد معايا في التوزيع. هنا حطيت الفراخ وهجيب كمان الصوص وازين كده من فوق. الأكلة دي تعتبر من الأكلات الخفيفة والحلوة، وتنفع كمان في رمضان إن شاء الله. بنبقى عايزين أصناف كده جديدة ونغير، وتعتبر كمان اقتصادية ومش مكلفة. ودي وصفتي النهاردة، كانت فتة شاورما الفراخ السوري. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير.